السلام عليكم يا شباب، صباح الخير عليكم، ان شاء الله كويسين، اخباركم، صحتكم. يا الليله مع الفريق شيبة درار و زول ما شاء الله ما فيه كلام، ماسك البجر كدي، وربنا يوفقك وربنا يعينك ان شاء الله، وان شاء الله حاجه تجينا ما في. شيبة درار نبريك اوجد كاي، ونشكرك شديد وربنا يعينك ويديكم كلمات سمع الفريق شيبة درار. طيب، تحية خاصة لأخونا وابننا أدروب. طبعا أدروب دول مشهور في العاصمة. بارك. محل ما الرئيس ينوم والطيارة تقوم، يعني دول بتاع عاصمة، لكن الشرق برضه تبعه، هو من الشرق وصاحب الشرق. تاني. لكن طبعا وجوده أكثر كله في الخرطوم في العاصمة، عشان كده هنا مسمينه دول العاصمة. وناس العاصمة الحمد لله كلهم ناس الخرطوم بيعرفوه، والسودانيين كلهم بيعرفوا أدروب لأنه شايل اسم أدروب. أبابا أبابا. وهو منطقة كسلة. أبابا. ولاية كسلة. تاني. الأريغة والقضارف وولاية البحر الأحمر، كل الولايات دي هو صاحبهم. بارك الله. وتحية خاصة لكل الناس، وأخونا ميلك. ميلك ده أنا هسميه سكر هسه، لأنه إيه. ميلك ده اسم قديم واسم ما يليق بميلك، عشان كده عايزين نسميه سكر. سكر كده. ايوه، وهذا الشاب طبعا زول متحرك ميلك، كل الناس عارفين، بالاخص ناس سواكن يعرفوه وناس الشرق عارفينه. تحيه خاصه لعيسى ماشيد الصحفي والشاب القيادي، وتحيه خاصه لك والله يديك الصحه والعافيه وربنا يوفقك. تحيه خاصه لشعب ولايه البحر الاحمر وشرق السودان والسودان عموما. شكرا.